بس عشان اللعبه جت. اشمعنى جت عندك انت؟ اهلا يا لعيبه. دلوقتي في لعبه التخمين. كل واحد هيختار ورقه بشكل عشوائي من الصندوق ده ويحطها فوق دماغه من غير ما يشوفها. الورقه عليها صوره حاجه، المفروض ان بيسال فرقته عن ايه هي الحاجه دي، ومفروض ان هو يخمن هي ايه، وتبقى الاجابه غير مباشره ما فيهاش توضيح، ولو في اختيارات هيرد من الاختيارات، واللي هيقول غير كده هيبقى خسران، واللي هيتلاعب هيخسر النقط. طب وكل فرقه ليها كام تخمين؟ تحب التفاصيل انت قوي يا مازو. عموما كل واحد ليه 3 تخمينات، ده بعيد عنك انت طبعا يا ايسو. انت تفضلي تخمني لغايه ما تلاقي الاجابه. ها براحتك. ايه اللي هو بيقوله ده؟ هو احنا لحقنا نخلص من تلزيقه عشان ندخل على تلزيق اللعبه؟ وكل شخص قدامه دقيقه من ساعه ما بيحط الورقه فوق راسه. لو عدت الدقيقه من غير اجابه هيخسر. دقيقة ايه؟ ما نلحقش نفكر، ادينا 3 ساعات. 3 ساعات دي لما خالتك يكون جاي لها عريس وعايزه تسال وتفكر. اللعبه اديتها لك في نص دماغك جريبيو. ده بره عنك انت طبعا يا ايسو، انت براحتك. ميرسي. هي ايه الكوسه دي؟ هو انا كمان كنت ناقص التحكيم؟ يعني انا بلاعب فرقه وسيم وبلاعب اللعبه واصلا بلاعب فرقتي، يعني انا لوحدي بلاعب 10؟ عندك حق يا مازو، انا وانت بتطاردنا لعنه في هذه اللعبه. انت كمان الشكوى مش فاهمها؟